سوا بهالعم مع بعضن يضلوا من النصيب وعن بعضن ما يتخلوا هو خطيبة وهي ع اسمه محسوبة إن شاء الله النصيب يتم تلي يا مهيوبة مبروك الخطوبة هالفرحة مكتوبة الله يتمم فرحتنا وضمك يا محبوبة مبروك الخطوبة هالفرحة مكتوبة الله يتمم فرحتنا وضمك يا محبوبة مبروك الخطوبة مبروك الله يتمم فرحتنا احتفال من حبي علوك عالدفن يا عزوتنا نيالك والله نيالك احلى خطيب وشو على بالك نيالك والله نيالك احلى خطيب وشو على بالك عبالي اللي بيتمنوا مل فيكن فرحتنا مبروك الخطوبة هالفرحة مكتوبة الله يتمم فرحتنا ضمك يا محبوبة من عقلك ويوم الفرحة الكبيرة أحلى عرس مستنى مبروك الخطوبة هالفرحة مكتوبة الله يتمم فرحتنا ضمك يا محبوبة
كل بيت نصر وكل عمامك الدموسة وقسم من أخواننا جحيش والعشائر الأخرى جاي وي أصدقاء الشباب أصدقاء المصطفى كل الهلا بالجايين من الساحة الراس. إحنا القرب موجود بس جايين لزيادة القرب ولتقوية القرب لنخطب بنت عمار الحكمة العزيز النصر إلى ابن ناطق العبد الكريم النصر على سنة الله ورسوله. وبصراحة أنا من الناس اللي فرحت على هاي الخطوة هاي اللي إحنا الحمد لله عائلة بيت نصر عائلة متماسكة قوية بس هذين الأمور أيضا زيد التماسك وزيد الألفة وزيد المحبة. عمال بيت نصر والبوموسة كلهم والشباب والحاضرين والجايين اياهم كلهم من تشحيش وغير تشحيش. اهلا وسهلا بكم. وهي راح تطلع من بيت عمار الحكمة العبد العزيز نصر الطب ببيت ناطق العبد الكريم نصر فتطلع من بيتها الطب ببيتها. اهلا وسهلا بكم وما يكون خاطركم الا طيب ومرجتكم مقطعه. بارك الله فيك. بفضلكم وبفضل عم مغير وبيت نصر ولد نصر والجاعدين كلهم. واهلا وسهلا بكم. لأن النصيب وعن بعض ما يتخلوا هو خطيبة وهي عاسم محسوبة إن شاء الله نصيبي كم تغلي يا مهيوبة مبروك الخطوبة هالفرحة مكتوبة الله يتمم فرحتنا وضمك يا محبوبي مبروك الخطوبه هالفرحه مكتوبه الله يتمم فرحتنا وضمك يا محبوبي مبروك الخطبه مبروك الله يتمم فرحتنا حبي علوك عتافن يا عزوتنا نيالك والله نيالك أحلى خطيب وشو على بالك نيالك والله نيالك أحلى خطيب وشو على بالك عبالي اللي بيتمنوا تكمل فيكن فرحتنا من عقلك بيوم الفرحة